خوش جدا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. جايباكم النهارده فيديو مهم جدا لاي حد بيحب اللغه التركيه. وكمان اغلبكم طلبتوه مني في الكومنتس وكده، فقررت النهارده اعمله لكم. فيديو النهارده هقول لكم فيه على مصادر مجانيه ومصادر مدفوعه، بس صدقوني المصادر المدفوعه دي تستحق ان انتوا تدفعوها عليها بجد. طيب يلا بينا نبدا مع اول مصدر. اول مصدر معانا هو تطبيق دولينجو. دولينجو ده يا جماعه تطبيق عادي على جوجل ستور، بتخشوا تحملوا التطبيق، وده بيبقى يعتبر حاليا اشهر مصدر لتعليم اللغات، مش اللغه التركيه بس، هو في كذا لغه تانية. بس انا بالنسبه لي التطبيق ده انا كنت محملاه واتعلمت منه حاجات، بس هو مش التطبيق البرفكت اللي انت ممكن تقفلي بيه مثلا لغه. يعني استعمليه كتطبيق جانبي مع موقع تاني معين، تمام؟ لكن لو استعملتيه لوحده عشان تعلمي على لغه، فانا ما انصحكش. ان هو مش بيرفكت، هو حلو كل حاجه، ممكن يعلمك اللي هي الكلمات البسيطه اللي في الاول دي، لكن هو مش بيرفكت انك تستعمليه لوحده. تمام. دولينجو بالمناسبه اول كلمه هتتعلميها فيه وهي كلمه مرحبا. مرحبا يعني مرحبا، وطبعا انت بتفضلي تكرريها كتير قوي بصوتك لغايه ما الكلمه دي تتحفر في دماغك حرفيا. تمام. تاني تطبيق معانا وهو تطبيق ميمورايز. طبعا كل التطبيقات هكتب لكم هنا اساميها، لو مش موجود صوره للتطبيق بتاعها هكتب لكم اساميها علشان تعرفوا تكتبوه في السيرش. تمام. تطبيق ميمورايز ده بقى بيساعدك تتعلمي الكلمات اسرع من دولينجو. زي ما قلت لكم دولينجو ده ما تستعملوش كمصدر اساسي، كمصدر جانبي جنب اي تطبيق انت بتاخدي تاني عليه. تمام. دلوقتي مثلا هقول لك كلمه ممكن تشوفيها هناك، اللي هي كلمه تشكري درم، يعني شكرا لك. احلى حاجه في الموقع ده، صح نسيت اقولها لك، ان اللي بيعلموكي هناك اللغه التركيه هم اصلا اصلهم من تركيا. تخيلي انت قاعده بتتعلمي اللغه التركيه من تركي بجد، فمفيش احلى من كده بجد. تمام. فده مثلا من التطبيقات اللي انت ممكن تاخديها كتطبيق اساسي جنب تطبيق دولينجو. تمام، ده هيفرق معاك كتير جدا. طيب تالت تطبيق معانا وهو 50 languages. طيب تقدري مثلا تحملي فيه زي ملفات صوتيه تسمعيه في اي وقت، وهي طبعا مجانيه. فده طبعا من التطبيقات المجانيه والمفيده جدا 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 انك تتعلمي بيها اللغه التركيه، حتى لو انت مبتدئه في الاول. يعني مثلا اول كلمه هتتعلميها هناك على الموقع اللي هي كلمه ناسلسن، يعني ازيك او عامل ايه. طيب رابع موقع معانا وهو Turkish Class 101. ده بقى موقع وتطبيق في نفس الوقت، يعني اتنين في واحد. ده بقى موقع بيقدم التعليم، يعني فيديو او صوت، وبيقولهولك كمان ببطء قوي عشان تقدري تكرريها براحتك بحيث انها تثبت كويس قوي في دماغك. ممكن مثلا كلمه تقابليها هناك زي كلمه جريشرز، يعني نشوفك بعدين او الى اللقاء. طيب كده احنا نكون خلصنا من المواقع او التطبيقات اللي هي مجانيه. ندخل بقى على التطبيقات او المواقع المدفوعه بس بجد، اللي هي تستاهل الفلوس اللي انت تصرفيها عليها. طيب اول موقع معانا وهو موقع بدل او بديل تقريبا. الموقع ده بقى اكنك قاعده في مدرسه بس اونلاين. الموقع ده فيه تمارين، كورسات، مفردات بتاعت الكلمات، سهل جدا ان تتعلمي منه بكل سهوله وسرعه كمان. يعني احلى حاجه ان في السرعه، فده فعلا من التطبيقات اللي تستاهل الفلوس عليه. طيب اول كلمه مثلا ممكن تعلميها هناك او ممكن تشوفيها هناك هي كلمه بان اورانجي، يعني انا طالب. تاني تطبيق بقى معانا هو تطبيق موندلي، وده بقى انا برشحه جامد جدا. ليه يا جماعه؟ لانه بجد حرفيا تطبيق متكامل، تطبيق متكامل جدا، بيفهمك الجمل ويصحح نطقك، وكمان بيكلمك اكنك في حوار حقيقي بين اتنين عادي. يعني انت بتتكلمي هو بيرد عليكي او العكس. ممكن مثلا انك تتعلمي كلمه، او مش ممكن، هي اكيد هتتعلمي كلمه نزمان، يعني امتى، ودي كلمه بتستخدميها كتير. نيجي بقى لتالت تطبيق وهو تطبيق بمزلور. لو انت بقى بتفضلي تتعلمي اللغه التركيه عموما عن طريق السمع، يبقى التطبيق ده ليكي جدا. التطبيق ده انت بتتعلمي بالصوت، يعني هم مثلا بيصوروا سوري بيسجلوا، تعلمي انت من الصوت بس. يعني بالمختصر المفيد مفيش كتابه، هو كله بالصوت بس. ومثلا هناك في كلمه مهمه جدا لازم تستعمليها اللي هي كلمه النمضن، يعني انا مش فاهمه. رابع بقى تطبيق معانا، وبصراحه يا جماعه معرفش بس البيت عجبني اسمه، والله بجد اسمه روزيتا ستون.
الموقع ده بقى بيعتمد على الصوت والصورة من غير ترجمة، وده بقى احلى حاجة انه بيخليكي تفكري انت في المعنى بالتركي على طول. معانا بقى اخر موقع في المواقع اللي بفلوس اللي هو موقع لينجوبي. والموقع ده بقى يا جماعة اكتر موقع انا شفته بصراحة ممتع. ليه؟ مفيش احلى من انك تقعدي تتفرجي على مسلسلات تركي وتفهمي منهم اللغة. انتوا فاهمين؟ احلى حاجه بقى ان انت لما بتشوفي مثلا في المسلسلات بيبقى تحت الترجمه. احلى حاجه بقى يا جماعه في الموقع ده ايه؟ لما تلاقي مثلا كلمه تحت مثلا زي مثلا كلمه تشوك جوزال، تقدري تضغطي عليها وتعرفي معناها في ساعتها. بالمناسبه تشوك جوزال يعني جميل جدا، تمام؟ تقدري تضغطي على اي كلمه انت مش عارفه معناها وتخلي الابلكيشن او الموقع يترجمها لك في ساعتها. جايبالك بقى تطبيق اللي هو بقى مع مدرسين حقيقيين، اللي هو الاحتراف الحقيقي بمعنى الكلمة، اللي هو تطبيق ايتالكي او بريبلي. لو انت بقى بجد نفسك تتكلمي تركي بس بطلاقة، فانت لازم تاخدي مع مدرس حقيقي. ممكن تكوني انت مثلا عايزه تتكلمي تركي بطلاقة عشان مسافرة بره، سواء دراسة، فسحة، منحة، اي حاجة، فده هيساعدك جدا بالذات الموقع ده. عايزه اقولك كمان ان الموقع ده في مدرسين من تركيا بيشرحوا بالعربي او الانجليزي على حسب الاختيار اللي انت عايزاه، فانت حرفيا متوفر معاكي الاثنين، فاهمه؟ سواء انت بتفهمي العربي اكتر او الانجليزي اكتر، فالاثنين متاحين جدا معاكي. مثلا تاخدي كلمه تقدري تقوليها في الدرس وهي كلمه ben Türkçe öğreniyorum، يعني انا بتعلم تركي. وبس كده، دي كانت المصادر اللي انا بجد شفتها ممتازه وحاولت اجمعها لكم على قد ما اقدر عشان تستفيدوا وانا كمان استفدت، وباذن الله هجربها بالظبط زيكم. اي حد لو جربته او هتجربوا حتى حاجه من التطبيقات دول، قولوا لي تحت في الكومنت انهي تطبيق مثلا ممكن تجربوه، ولو مجربين قولوا لي ايه احلى تطبيق في نظركم. وبس كده، ده كان فيديو النهارده. يا ريت لو عجبكم ما تنسونيش باللايك والشير والكومنت والسبسكرايب. وبس كده وصلنا لاخر الفيديو. جولي جولي.